اكتر مشكله بتقابل اي حد في مجال الويب هو مين احسن من مين. يعني الرياكت احسن ولا الانجلر، الاي اس بي دوت نت افضل ولا البي اتش بي، انهي افضل تول تتعلمها؟ ده موضوع فيديو النهارده. اهم عامل هيفرق معاك في اللغه او التول اللي انت هتتعلمها هي هل الدوله اللي انت عايش فيها شركات طالبه دوت ولا لا. يعني سي مثلا ممكن تكون هنفترض ان البايثون دي افضل لغه في التاريخ، بس الوقت اللي انت عايش فيه او الدوله اللي انت عايش فيها دلوقتي مش فيها شغل للبايثون، فانت كده تتعلم بايثون وفي الاخر مش تعمل بيها حاجه. فاحنا عملنا تجربه لطيفه جدا. احنا عملنا اكونت على وظف، كتبنا فيه ان احنا عارفين كل السكيلز اللي في الدنيا اللي ريليتد بالويب، فيو بقى وانجلر ورياكت واي اس بي وبايثون وجانجو ونود وكل حاجه في الدنيا، وان احنا انترستد بكل الشغلانات اللي موجوده في الويب علشان وظف يجيب لنا كل الشغلانات ديت. اللي مش عارف وظف ده اكبر موقع توظيف في مصر واكتر موقع الشركات بتهاير من عليه ديفلوبر. احنا المفروض بقى دلوقتي هندخل على وظف ونشوف ايه المطلوب في السوق على اساس ان احنا عارفين كل حاجه، ومن خلال دوت هنحكم ايه اكتر تول او بروجرامنج لانجويج ريليتد بالويب مطلوبه في السوق. اوكي يلا بينا كده نشوف سوا. بصوا هنا اول واحد عايز لارافيل، دوت عايز اس بي دوت نت، ده عايز لارافيل، ده اس بي دوت نت، ده عايز انجلر 6، اوكي ده عايز انجلر برضو 2 بلس، ده عايز اس بي دوت نت سي شارب وبرضو معاهم بايثون حلو جدا. ده عايز ايه؟ ده مش كاتب عايز ايه من التكنولوجيز اللي بندور عليها يعني. ده عايز انجلر وعايز نود، ده عايز انجلر، ده عايز نود ويب باك، اوكي ده عايز بي اتش بي ولارافيل، ده عايز بي اتش بي ولارافيل، ده عايز دوت نت، ده عايز بي اتش بي، ده عايز بي اتش بي، ده عايز دوت نت، ده عايز بي اتش بي، وده عايز دوت نت، وده عايز بي اتش بي، وده عايز دوت نت، اوكي ده يو اكس ويو اي ديزاينر، اوكي ده عايز جافا حلو قوي، جافا ظهرت اهيت، ده عايز انجلر 2 ده فرونت اند، اوكي طيب ده عايز اي اس بي دوت نت، ده عايز بي اتش بي ولارافيل، ده عايز بي اتش بي ولارافيل، ده عايز بي اتش بي ولارافيل، ده عايز انجلر، ده عايز روبي، ده عايز حاجه تانية، ده عايز اي اس بي دوت نت، اوكي ده احنا كده بقى ندخل ايه تيتشنج اسيستنت وحاجات تانية. تقريبا دي سامبل بسيطه من السوق المصري دلوقتي عايز ايه. اللي انا بقوله ده مش معناه على الاطلاق ان الحاجات دي هي احسن حاجه خالص، وعلى فكره السوق متغير. يعني احنا ممكن كمان سنه نلاقي الدنيا اتشقلبت، البايثون بقت احسن حاجه والبي اتش بي بقت اوحش حاجه او العكس. بس احنا حبينا نوريكم تقريبا الماركت من جوه عايز ايه. ده كان فيديو النهارده، وان شاء الله نشوفكم الفيديو الجاي على خير.